يا نهار ابيض على مهاجم النادي الاهلي الجديد. ايه العظمه دي يا ابني؟ ايه الجمال ده يا ابني؟ ده بابلو الصباغ. بس للاسف الصفقه هتفشل. عارف هتفشل ليه؟ قبل ما اقول لك هتفشل ليه، ما تنساش تصلي على النبي وما تنساش تعمل لايك ومتابعه. اسمع كده معايا الفيديو ده وانت هتعرف ايه السبب. Yeah, actually, I prepare myself for singing after football. Like literally, I have like 15 songs. Like not many people know this, but I have like 15 songs, and they are not out yet. I sing reggaeton. ده طلع مغني. ده طلع بيعمل ألبومات. ده طلع بعد كل مباراة بيروح ياخد دروس في الموسيقى. والله زي ما بقول لك كده، مهاجم ومغني في نفس الوقت. يعني هيجي النادي الاهلي هتلاقيه بالليل بيلعب مع النادي الاهلي، والصبح عامل حفلة مع حمو بيك او حسن شاكوش. او هتلاقيه معتذر عن اي مباراة في الدوري المصري، اصلا عنده حفلة مع حسن شاكوش وحمو بيك. زي ما سمعت كده بالظبط. اللاعب بيحب الغنى، واللاعب بيطلع بعد كل مباراة بياخد دروس موسيقى. علشان كده إدارة النادي الأهلي متخوفة من ضم اللاعب بسبب حياته الشخصية التي لا تتناسب مع النادي الأهلي. إن هو بيحب الغنى وعامل له كذا ألبوم، وهيجي مصر وطبعا يشوف الفنانين ويشوف العك اللي عندنا في مصر ويشوف الشهرة اللي عندنا في مصر، فيسيب كرة القدم ويتجه للفن ويتجه للغنى. فإدارة النادي الأهلي خايفة من حياته الشخصية. فلو الموضوع ده فضل في اللاعب، أحب أقول لك بابلو الصباغ خارج النادي الأهلي. فربنا يستر. أتمنى تخلصوا مع اللاعب. مهاجم فتاك هيفيدنا أكتر بقى لو خد الجنسية الفلسطينية، وهيتم قيده كلاعب محلي. بس اتمنى يبعد بعيد عن الغنى، لان الغنى ما باكلش عيش. خليك في ملايين كرة القدم، وإدارة النادي الأهلي هتدفع فيك كتير. ولو جيت النادي الأهلي هتلعلع في النادي الأهلي وهتحترف بره، وهيبقى طز في الغنى يا جدع. بس كده، يلا سلام.